السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي بقيتو مع الصحه مزيان؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير ان شاء الله، بصحه جيده. شكرا بنات اللي كيدعمونا وكيتابوناو عندنا لهلا يخطيكم علينا. مرحبا بكم في القناه اثواب حرير دبي. اليوم جيناكم فيديو جديد ان شاء الله باذن الله غنختصوه بالتوابات اللي هما صود، وغندير لكم اثمنه مناسبه، ثمن جد مناسب. كنشجعوا الكليان ديالنا باش يتقداو من عندنا، وباش تا هما كيشجعونا بلي جيم بلي كومونتير مزيونين. وكاين اللي مازال ما تابوناش عندنا يتابونا عندنا، يفعل الجرس باش ان شاء الله يبقاو يوصلوا دائما الجديد. درنا لكم تيوبات اللي هما همزه، ثمن جد مناسب نازل بزاف باش نكسبوا الكليان وثقه الكليان. هادو راهم طايحين علينا التوابات ديالهم تبارك الله غاليين، وما نكذبوش على الله بعنا فيهم وشرينا الحمد لله. ودابا نزل لهم ثمن مناسب، وفيهم تبارك الله عده الوان وعده زواقات. هاد المليفه هذه مطروزه، مليفه حرير كتجي نازله الثوب ديالها. وهادو الثوبات حنا مخرجينهم في الشبكه على برا صولد، وقلت نشاركهم معاكم عاد نحطوهم ان شاء الله باذن الله. وقلت نشارك معكم هكا باللوينات والزويقه باش حتى لا عجباتكم شي حويجه مرحبا بكم. وبالنسبه حتى الكليه اللي كيتقدم عندنا اللي كيبيع بالجمله اللي كيتقدم عندنا وبغى هكا شي كونتيتي كبيره فيهم، نجمعوهم اليوم ما عندناش مشكل. مرحبا بكم البنات. غندير لكم الثمن جد مناسب، 50 درهم التفصيله، فيها 2 متر ونص على 1 متر ونص في العرض. وهاد التفاصيل كلهم اللي غنشاركهم معكم في هذا الفيديو ان شاء الله غنحطهم لكم كلهم 50 درهم، باش حتى الا عجباتكم شي تفصيله مرحبا بكم. ما عليكم غير تسكرينوها وتصيفطوا لي في الواتساب ونتواصل معكم ان شاء الله. وطبعا كنرسلوا جميع المدن، وحتى الناس اللي كيتقداو عندنا هكا بالكونتيتي عجباتكم هاد لي بياس ماشي مشكل نجمعهم لكم كاملين ان شاء الله. مرحبا بكم البنات. التفصيله كامله 50 درهم، الثمن جد مناسب. البنات نبغي هذا الفيديو يتبارطاجا بزاف الناس باش كلشي يستافد من هذه الهوته هذه. ومرحبا بكم البنات. اي تفصيله غنبارطاجيها معكم في هذا الفيديو 50 درهم التفصيله. وكاين كذلك هاد اللوين هذا لو فيغ بيستاش. بالنسبه للطريزه هذه نسيت ما قلتها لكم في السابق، راه كتجي هابطه حتى لتحت من جوج جهات في الصدر، وكتجي حتى في الكميمات. و50 درهم التفصيله، ثمن سولد. يعني حتى الحاجه حنا ما كتبقاش لينا من هكا لونات بزاف، كنبغيو نخرجوا هكا ثمن بروموسيون باش حتى الا بغى شي واحد شي حاجه بصحته وراحته. مرحبا بكم البنات. هذا لو فيغ بيستاج. بالنسبه لهذا الثوب ديالو راه حرير نازل، هذه راه مليفه حرير، وهذه راه طايحه علينا تقريبا بشي 150 درهم، كنا كنبيعوها 170 180 درهم. دابا هبطناهم كلهم التفصيلات الثمن صوت 50 درهم فقط. اذا عجبتكم البنات شي حويجه مرحبا بكم. كاين كذلك هذا اللوين هذا الكري، هذه كلها مليفه مطروزه، مليفه حرير مطروزه، الثوب ديالها خفيف كتجي ديال الصيف. هذا كري مفتوح مطروز بهذا الموف هذا وهذا الغزال ديال. بغيت نشارك معكم كاع اللوينات والتيوبات اللي مخرجينهم سولد باش حتى نتوما تشوفوا الهمزه هكا. ولا عجبتكم شي حويجه مرحبا بكم البنات. هذه كلها طريزه كتجي هابطه من جوج جهات وفي الكميمات. شوفوا تبارك الله عاوتاني هادو كلهم 50 درهم التفصيله. اللي عجبكم الزواقه اللي عجبتكم 50 درهم. هذه مليفه مطروزه سيني شي حويجه زوينه. حنا كنقنطوا من السلعه ملي ما كتبقى شي حاجه فيها هكا اللوينات بزاف كنبغيو نخرجوهم صولد غير باش نكسبوا الكليان. شوفوا تبارك الله هذه الطريزه راه كتجي هابطه من جوج جهات وكتجي حتى في الكميمات، 50 درهم التفصيله. البنات بارطاجيو الفيديو باش ان شاء الله يوصل لاقصى درجه، باش كلشي نشوفوه ان شاء الله ويستافد من هذا الصولد التخفيض اللي داير اثواب حرير دبي. دابا بالمناسبه ديال الصيف والناس كيبغيو يتقداو هكا جليلبات اللي هما خفافين ورخاصين غير باش يبدلوا لكل نهار. هذه راها همزه وصافي. شوفوا البنات التضخيم، شوفوا التضخيم 50 درهم التفصيله. هذه راها مليفه سينيه كيف وريتكم في السابق. هذا راه اللون في اللون ما بيناش الكتابه ديالو مزيانه، هي باينه دابا سبيسيال مليفه اميره سوا ايطالي. هذه راه في 200 درهم باش باقا دايره في محلات وحده اخرين. مناسبه ديال الصيف وشهر 8 درت لكم تخفيض ديال 50 درهم التفصيله. الا عجبكم شي لوين مرحبا بكم البنات. لعشاق اللوين الازرق التركواز كيتوا تبارك الله كيجي مزيون، 50 درهم فقط التفصيله. الطريزه راه كتجي من جوج الجهات وكتجي حتى في الكميمات. هاد التوبات البنات راه ما فيهم لا ديفو لا حتى شي حاجه. كنعطيكم شي حويجه زوينه وحتى التويب ديالو مزيون. فقط اثواب حرير دبي بغات تبرع الكليان ديالها وتعطيهم اثمنه مناسبه والثمن جد مناسب. همزه 50 درهم التفصيله. مرحبا بكم. شوفوا تبارك الله حتى هاد لو بلوغوا تبارك الله حتى هو فن. هذا راه مازال في محلات وحده اخرين كيديروا 200 درهم كيف قلت لكم في السابق. انا فقط درت لهم 50 درهم التفصيله. راه ماشي هي ديال الطارزه ولا ديال التنبات ولا ماشي حتى ديال الثوب. هذا راه ثوب سامبل مازالين في المحل كنبيعوه 150 درهم. وعاد الطرزه لا بغيتي طرزيه حنا هنا غير هبطنا لهم ثمن صولد
بقاو فيهم هكا لوينات قلالين وبغيت نخرجهم صولد فقط بالنسبه للكليان ديالنا اللي كيشجعونا وكيتابوناو عندنا. مرحبا بكم البنات، ثمن جد مناسب 50 درهم تفصيله. البنات بارطاجيو الفيديو مع صحابكم، مع الاصدقاء ديالكم، مع العائله، باش ان شاء الله كلشي يستافد من التخفيض اللي داير اثواب حرير دبي. شوفوا تبارك الله حتى هذا اللوين هذا تبارك الله حتى هو كيحمق لو تيركواز. بالنسبه لهاد الطرزه هذه راه كتجي هابطه حتى لتحت وكتجي حتى في الكميمات، فقط 50 درهم تفصيله. نقولها بالتكرار حيت الثمينه جد مناسبه، كتلقاوها دائما عند اثواب حرير دبي وكتبغي تبرع الكليان ديالها. مرحبا بكم وبصحتكم وراحتكم البنات مسبقا. لعشاق الخضر ملكي حتى هو تبارك الله كيجي كيحمق. وبالنسبه لهاد المليفه كي قلت لكم في السابق راها سيني تبارك الله بعنا فيها وعاودنا. بالنسبه لهاد المليفه هذه غير ديال هاد العام، راه حنا كنقراطو من السلعه وتنبغيو نخرجوا هكا السولد فقط 50 درهم التفصيله. شوفوا تبارك الله عاوتاني هاد الغوزان ديال تبارك الله غير الوين ديالو والطريزه ديالو تبارك الله كتشهي. راه حنا كنقلاطو من السلعه كيف قلت لكم في السابق وتنبغيو نكسبوا الكليان وثقه الكليان، تنبغيو نديروا هكا اثمنه مناسبه صولد باش كنشجعوا حتى الكليان ديالنا. مرحبا بكم. بالنسبه لهاد الطرز شوفي تبارك الله غير الظهر ديالو كيما تقول، يعني كنعطيكم شي حويجه زوينه. هاد 50 درهم ما راه هي ديال الثوب ولا ديال الطرز لا حتى شي حاجه. هاد الطريزه هادي بوحديتها مشيتي ترزي عند الطرازه كتطرز ب 4000 ريال، راه كتجي هابطه من جوج الجهات وكتجي حتى في الصدر، كتجي في الصدر هابطه حتى لتحت وكتجي في الكميمات. وكاين كذلك هاد البلو بيترول شوفوا تبارك الله حتى هو مزيون فقط 50 درهم تفصيله. البنات راه الكميه جد محدوده باش تعرفوا بان الكميه جد محدوده، يعني لا الا عجبك شي لوين ما زعمي وتوكلي على الله وتقداي من عندنا. ومرحبا بك البنات. والعشاق الالوان التويب ديالو اللوين الاحمر تا هو تبارك الله كيجي كيحمق ملبوس ومطروز بهاد الطريزه هذه جايه في الباج مفتوح. اللوين ديالو حتى هو مزيون. انا ما فيا ما نحل اللوينات كلهم حيت تبارك الله التويبات هادو كثارين، يعني انا كنوريكم هكا بالخف باش حتى نتوما تكسبوا وتعرفوا هكا الجديد والتوبات اللي هما صوت. كنبغيو نوريكم كلشي ما كنخبيو عليكم حتى شي حاجه البنات. شوفوا تبارك الله دوين هذا الغوزان ديال حتى هو جاي تبارك الله الوين ديالو كيحمق والطريزه راه كتجي من جوج جهات هابطه وكتجي حتى في الكميمات وفقط 50 درهم تفصيل. ولو عشاق النوار شوفوا تبارك الله على الطريزه حتى هي تبارك الله جايه كتحمق. ولو اللي عجبكم البنات ما عليكم غير تسكرينيو وتصيفطوا ليا في الواتساب ونتواصل معكم ان شاء الله. ثمن جد مناسب 50 درهم تفصيله. ومرحبا بكم. وكاين كذلك هذا اللوين هذا البلوغ جاي كلير مفتوح حتى هو تبارك الله جاي كيحمق والطريزه راه كتجي هابطه من جوج جهات من الفوق حتى لتحت، كتصلح قفطان كتصلح جلابه كتصلح قميص هكا للدار اللي بغيتو ديروه كديريه. فقط ثمن همزه 50 درهم تفصيله، 2 متر ونص على متر ونص في العرض، يعني راه تفصيله كامله ومكموله 50 درهم تفصيله. اي تفصيله عجباتكم مرحبا بكم. شوفوا تبارك الله هذا المارو حتى هو مطروز بالصومو مطروز بالسقلي هكا في الدوغي ومطروز بهذا البلو بيترول حتى هو تبارك الله جاي في اللوين ديالو. كيف قلت لكم هذه في السابق راها مليفه سيني وكتجي هابطه من جوج جهات الطريزه ديالها وكتجي حتى في الكميمات. ولو اللي عجبكم مرحبا بكم. كنرسلوا جميع المدن اللي في داخل فاس. مرحبا بي في المحل ديالنا اثواب حرير دبي جايه في مدينه فاس بالضبط في واد فاس قرب مسجد عثمان بن عفان والحمام القديم كافي د لافونتين. انا اون فاس ليا اثواب حرير دبي. شوفوا تبارك الله كذلك هذا الحميمر هذا مطروز بهذا لوغوز بيبي مفتوح وهذا اللوين ديالو تبارك الله حتى هو جاي كيحمق فقط 50 درهم تفصيله. اي لون عجبكم ولا اي زواقه طرزه عجباتكم ولا اي لون مرحبا بكم. ثمن جد مناسب 50 درهم تفصيله. وكاين كذلك هذا لو تيركواز تبارك الله مطروز بهذا لوغوز هذا جاي حتى هو كيمزيون كيحمق اللوين ديالو. ومرحبا بكم البنات. طبعا كنرسلوا جميع المدن ما عليك غير تسكريني وتصيفط ليا في الواتساب نتواصل معك ان شاء الله. دائما نمره التليفون كنخليها لكم في صندوق الوصف. اللي في داخل فاس مرحبا بي في المحل ديالنا واللي خارج فاس كنرسلوا جميع المدن. البنات بارطاجيو القناه باش ان شاء الله باذن الله تكبر ويشوف كلشي هذا الفيديو. وهذا الثمن اللي هو درتو اثواب حرير دبي بمناسبه شهر 8 باش كتكسب الكليان وثقه الكليان الحمد لله هو الاساس. وكاين كذلك هذا لوغوز تبارك الله حتى هو مطروز بهذا الصومو وهذا البلو بيترول حتى هو تبارك الله جاي الوين ديالو مزيون. وإلا عجبكم شي لوين مرحبا بكم. وكاين كذلك هذا اللوين هذا المارو. وكاين كذلك هذا اللوين هذا لو بلون كاسي مطروز بالمارو حتى هو تبارك الله كيحمق جاي مزيان اللوين ديالو لشي حاجه ولا شي عروسه واللي عنده اللي ما عندوش يلبس مع اثواب حرير دبي فقط 50 درهم تفصيله. ومرحبا بكم. وكاين كذلك هذا الغوزان ديال حتى هو تبارك الله شوفوا على الوين ديالو جاي حتى هو كيحمق
وإلا عجبكم البنات شي لوين ما عليكم غير تسكرينو تصيفطوا ليا في الواتساب ونتواصل معكم ان شاء الله. ومرحبا بكم. اتوا بحال دبي المحلات ديالها جايين في واد فاس، بالضبط في واد فاس قرب مسجد عثمان بن عفان والحمام القديم كافي د لافونطين، انا اون فاس ليا. اتوا بحال دبي. طبعا كنرسلوا جميع المدن. اللي عجبكم ما عليكم غير تسكرينيو وتصيفطوا ليا في الواتساب. دائما نمره التليفون كنخليها لكم في صندوق الوصف. وكانوا هادو هما اللوينات والزويقات اللي وريتكم في هاد المليفه مطروزه كامله 50 درهم التفصيله. اللي عجبكم البنات ما عليكم غير تسكرينيو ليا وتصيفطوا ليا في الواتساب ونتواصل معكم ان شاء الله. هادو الثوبات عندنا كلهم في المحل، يعني كلهم بياسه من اللون. الا عجبكم شي لوين ما عليكم غير تسكرينيو وتصيفطوا ليا في الواتساب ونتواصل معكم ان شاء الله. وطبعا كنرسلوا جميع المدن. مرحبا بكم البنات، ما تنساوش بارطاجيو القناه، حنا دائما معكم مع الجديد. ودائما اتوا بحال دوبا كتبغي دير هكا ثوبات هكا هميزات السولد، مرحبا بكم. كنرسلوا جميع المدن. وما تنساوناش بالبارطاج بلي جيم وبلي كومونتير اللي مزيونين بحالكم. والهدايه يعطيكم علينا، وان شاء الله نتلاقاو فيديو قادم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.